كما قرأتوا في العنوان، فضيحة الشيخ مول القطة. كل احترام للشيخ وتبارك الله على القراية ديالو، قرايه زوينة وواعره وخدا كل التعاطف على مشهد انساني. الفيديو اللي شافو كاع العالم، ولكن باش يسب الملك اللي عندنا حنا خط احمر. السلام عليكم. كما كتعرفوا الفيديو ديال الشيخ فين كتيصلي صلاة التراويح والقطه طلعت على الكتف ديالو. هذا الفيديو تداول بزاف مواقع التواصل الاجتماعي، اللي ضرب بزاف ديال المشاهدات وشافوا بزاف، هضروا عليه بزاف الصحف، العالم كامل شاف هذا الفيديو. اول حاجة حيت موقف انساني، التعامل ديالو مع القطة، ولكن باش تسب الملك وتسب المغاربة هادشي راه ما يمكنش ولا يجوز. خوت، كاينين واحد الصحف جزائرية ناضوا مور داك الفيديو، مور التعاطف ديال المغاربة مع الفيديو، ناضوا تيسبوا. كاين صفحات، حاولت صفحات مغربية تقول هذا امام في طنجه، ولا يعني داو التراث، القفطان، الكراكو، باغي يدونا الائمة، يدونا القطوطه. صاحبي ما عندكمش قطوطه تما في طنجه ولا في مراكش ولا في، فما نتش عارف انايا. هو القط جزائري. كما شفتوا الفيديو تيقول لك واش ما عندكمش القطوط في المغرب، واش حتى القطة بغيتو ديوها لنا، واش الشيخ بغيتو ديوه. لا، حنا ما بغينا نديو لا قطة لا شيخ لا والو. اول حاجة حنا في رمضان، هاد الشهر المبارك، خصنا نكونوا خوت نتحدوا. تحية لخوتنا الجزائريين بعاد على هاد الشيء. واول حاجة بغيت نطرق ليها الحرية لفلسطين، الحرية لفلسطين، الحرية لفلسطين. كلشي يكتب الحرية لفلسطين، هاشتاغ الحرية لفلسطين. هادشي اللي عايشه فلسطين راه بزاف، راه ما يمكنش. كنشوف خوتنا تيتضربوا وتيتقتلوا قدامنا وحنا ما قادرين نديروا والو. لا اله الا الله، لا اله الا الله، والله ياخذ الحق في اللي كنسبك. باش تفضلوا تسبوا الملك وتسبونا راه ما كاينش هادشي. تيقول لك وزيدكم، تيقول لك باللي حنا عطينا، تنهضروا باللي الامام مغربي، القطة مغربية، كلشي مغربي. العالم تحدث عن هذا الشيخ الا المغرب، تحدثوا بان هذا الشيخ مغربي، لا يرد عليهم الشيخ والذي دائما يناصر فلسطين ويناصر القضية الفلسطينية ويهاجم على المغرب بسبب تطبيعها وخيانتها للاسلام والمسلمين. نتحدى اي واحد، اي واحد نتحداه يجيب لي شي فيديو ولا شي صانع محتوى مغربي تيقول لك باللي داك الشيخ ولا داك الامام باللي مغربي ولا فين ساكن ولا فين ساكن. هادشي راه ما كاينش، هادشي ما كاينش. وتنفي انا تنتحدى اي واحد، مازال نقول تنتحدى اي واحد. ولكن اخوتي راه بغيتو تجبدوا لي الصداع، كنجبدوا لي الصداع، جبدوا لي الصداع، جبدوا لي الصداع. راه بالعكس خصنا نتحدوا، خصنا نكونوا مع خوتنا ضد اسرائيل على فلسطين. ونشوفوا هاد المهزلة اللي كتوقع، راه ما يمكنش باش تهضروا على داكشي اللي كيوقع والظلم اللي كيوقع وداكشي اللي كيطرا عندكم في البلاد. تشوفوا المغاربة راه ما صوروا عندهم والو، المغاربة مطايفين هي مع راسهم، مطايفين هي مع الخضرة اللي غالية، مطايفين هي مع هادشي. ما نزيدوكمش نتوما اخوتي، ولا لغلاء الاسعار، لا لغلاء الاسعار. باش نخليكم مع الفيديو اللي كيسب داك الشيخ الملك ديالنا. اول حاجة بغيت نقول لك وقتي سكت، اقسم لك بالله وقتي سكت، ما كاينش عليك شي هضر. شي واخد الحب والتعاطف ديال المغاربة كاملين، العالم كامل. une fois خرج بداك الفيديو كلشي ولا تيكرهو، كلشي ولا تيسبو، ولكن ما كاين لاش نسبوه، ما كاين لاش نسبوه ولا نسبو الوالدين. لا، الا كان بنادم خايب نكونوا حنا زويونين، نكونوا حنا قلبنا ابيض، وحنا راه مغاربة قلبنا ابيض الحمد لله. والشعب المغربي احسن شعب في العالم والرجوله. خليكم مع الفيديو. اخواني اخواتي، والله فقط ما قدرتش نفوتها، سامحوني. القلب يتقطع ويتألم أنه يشوف هذه الخيانات المتكررة ممن يسمى بملك المغرب. أنا حتى اسم محمد ما نقدرش نمدوله، حنا نسميوه أمسيس هنا في الجزائر. على خويا كنتي سكتي، اقسم لك بالله كنتي سكتي، ما كانش عليك تهضر، ما كانش اقسم لك بالله ما كانش عليك كاع تهضر ولا تهضر على القضية ديال هادشي. واش عطاوه الفلوس وهضر. واحد الفضيحة، أكبر فضيحة الشتا، أكبر فضيحة الشتا هي هذه، وأكبر فضيحة الشتا هي هذه. ونزيدكم فضيحة أخرى، أول واحد كيصلي جنب الإمام هو تبون، تيصلي جنب الإمام وتيسجد قبل الإمام. ما عمرني شفت هذه في حياتي. وهكذا وصلنا لآخر الفيديو. بغيت نقول لكم شكرا بزاف وبارطاجيو الفيديو. بغيت هذا الفيديو يوصل لل maximum ديال ال partage باش يعرفوا الجزائريين مع من هما. حنا راه ماشي ضدهم، ولا حنا راه ضد الشر، فهمتوا، ضد الكذوب وضد اي حاجة. حنا راه مع الخير ومع الخير ومع الخير ومع الخير. والسلام عليكم خوش.